السلام عليكم. كيف صحتوا خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ هو الحمد لله، كنتمنوا تكونوا على خير وفي خير وصحه جيده. واليوم ان شاء الله نورتين غيخرجوا البنات شويه هنا قريب لنا شويه، بغا يوريكم شويه الطبيعه والواد وشي والبهايم وداك الشيء. وانا راه كتسمحوا لي بزاف، والله يجازيكم بالخير، والله يكثر خيركم، والله يجعلكم من اهل الخير واهل الاحسان، وراكم معاونيني وراكم دائمني وراكم عزاز وغاليين وكتبغيوني وانا راه كنبغيكم وراكم في قلبي. الله يجازيكم بالخير. وتسمحوا لي انا ما نقدرش نخرج معاهم دابا شويه هنايا، حيت ندير خدامه في الدار، خصني نطيب ليهم وندير لهم الغدا ونخبز الخبز وهذا نتوما عارفين. ودابا نورتين ان شاء الله يجي هو والبنات وغيش يجي لكم شويه الطبيعه وشويه البهايم ويبدل لكم الروتين. رحنا الروتين ديال الدار ما بغيناش كل نهار نديروه لكم وحفير وكلشي مرمد، وبغينا نبدلوا لكم شويه نتوما الجو. وتنقول لكم يلا بالسلامه عليكم ونخليكم مع نور الدين ومع البنات تشوفوا شويه الطبيعه وراكم عزاز وغاليين. السلام عليكم خوتي المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين بخير؟ كي صبحتوا؟ النهار ان شاء الله يكون هذا النهار مبروك عليكم وبالصحه والسلامه ان شاء الله. رانا خرجنا اليوم انا والوليدات ديالي، خرجنا للطبيعه. كي داير لاباس بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي صبحتوا؟ لاباس الحمد لله. وحنايا خارجين الطبيعه دابا، شوفوا معانا الواد والطبيعه. انت يا سامح، يلا سامح. السلام اخوتي المشاهدين والمشاهدات، كيم دايرين؟ بخير؟ كي صبحتوا اليوم؟ بخير الحمد لله، كلشي هاني. حنا دابا بابا خرجنا وغتشوفوا معنا الغنم وحنا غاديين دابا للواد. يلا تعالوا هنا، خلينا نمشيو نوريهم الطبيعه وسمحوا لينا بزاف. سمحوا لينا. يلا ان شاء الله حنا تمشيو معنا ونشوفوا الطبيعه ونشوفوا الكسيبه، البقار، نشوفوا الغلام. الناس راهم سارحين هنايا. تبارك الله الخير موجود، تبارك الله. شوف كيفاش داير الزراعه، الربيع، الناس دايرين البحير هنا، مع جاو جنب الواد، الناس تيسقيو. غنمشيو يا بنتي، غنمشيو نهبطو تل الواد. ها الطبيعة ديالنا شتي. هادو بقيلات هنا. راه واحد البقيلات عاوتاني راهم تيرعاو في البلاد، كل ولا عنده شي بلاد هنايا راه مزرب عليها وتيسقيو ومدير البقيلات. البقيلات تبارك الله، الله يعاونهم. اللي عنده شي بليده واللي عنده شي كسيبه راه مقابله، اللي عنده شي رزيق راه مقابلو تبارك الله. هذه الطبيعة هنا ما بعيداش منا، غير على رجلينا دغيا تنوصلوا ليها. كاينه الساقيه، من بعدها كاين الواد، والواد الناس هما اللي يسقيو منه. وكاين ندواور عاوتاني، هذاك الدوار فين هذاك ديال الدوار هذا العواوده. هذاك عندنا هنايا داك الروضه تيقولوا له ديال محمد شرح. تيكون واحد الموسم عندنا هنا، واحد تيكون في شهر 10 تقريبا هكاك. وهذيك العواوده واللي شفتو الاولى راه رقيعه، سمحوا لي.
سمحوا لي على الفيديو راه مع راكب في الكروسه راه تنتزيز شويه. حنا نمشيو دابا وغنمشيو نشوفو عاوتاني الغلاب. اسكم بيبي اسكم بيسيدي دابا الوليدات هما تيلعبوا هنا والغنم ها هي حداهم ديال الناس، كل ولا عنده شي غليمه راه سارحه. ها الوليدات تيلعبوا. عجبكم الحاله بنتينا ملي خرجتكم؟ هضروا معايا، حاب نحبسكم، انا نحبسكم. قول ما واش عجبكم الحاله بنيتي؟ ها عجبنا بزاف. وتطلبوا من المشاهدين يكونوا معكم تا هما ان شاء الله بحال هكا. تنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يحيد علينا هذا الوباء وتحيد كورونا ونشوفكم ويجيو عندنا كل شيء كاع الناس اللي تنبغيهم ونحبوهم. واللي تنبغيهم ونحبوهم جيو عندنا باش تحيد هاد الوباء. تحيد هاد الكورونا ويجيو عندنا كل شيء. يلا لعبوا تما، يا انتم تصوروا معايا. بومبالي بوم بوم بالي بالي اسكم بيبي اسكم بيسيدي اسكم بيبي اسكم بيسيدي زمزم واوا زمزم واوا الناس تبارك الله هنا كاين شي حاجه الربيع. الحمد لله الخير موجود، اللهم لك الحمد مع الشتاء اللي طاحت ديال سيدي ربي والرحمه ديال سيدي ربي. راه تبارك الله الكسيبه مسكينه راه تترعى، والبنيات هما تيلعبوا حداهم. عندك طيحوا ولا شي حاجه؟ هذاك الدوار ديالنا يقولوا له دوار بلانشات ولاد بوجنون. ابشويه بنيتي ابشويه، واش ما تعياوش، ابشويه يلعبوا. سخفتوا نمشيو نهبطوا للواد شويه. يلا عاودوا بنية تمشوا يلا. نم دهبة فيها بلا شباب بلا نم دهبة فيها بنادي خوالي خوالي الصحراء أصحى لديني أصبر خليني ضحكتوا ضحكتوني معكم بشويه. قال لهم يد ريال قال لهم قص ريال قال له حلف امك قال له عن امك. قول بالك شتي يا يلا يلا سيروا قدامي سيروا قدامي، انا نوصل لكم. غير بشويه سيروا غير بشويه باش بشويه بنيتي باش ما اجي من اجي بنيتي اجي مع الطريق اجي مع الطريق. دابا خوتي حنا غادي نهبطين للواد. كاينه واحد العقبه ولكن كاين فيها الطريق مزيانه. ها الوليدات غاديين قدامي. ان شاء الله نهبطوا للواد ونشوفوا عاوتاني الطبيعه ديال الواد والخيرات ديال سيدي ربي ديال الماء اللي غادي في الواد نيت. تبارك الله الطبيعه زينه. ها الوليدات يتسناوني. انا جاي بنيتي على حساب العقبه بنيتي. يا بنيتي سيري ما شويه عليكم عندكم الشوك. هذه طريق غادا هابطه الواد.
كيما قلت لكم اخوتي، هذا هو الواد اللي عندنا هنا. الوليدات هنا راه كانت الشتا، كان وصل المثل طلع حتى الفوق. هذه راه فيها بلاصه الغيس هنا. الوليدات جاو تيلعبوا. خلي راسك ملي عندك كي تهبطي لتحت. ها البقيرات ديال مريم غادي نقاطع للواد. هم ساكن غادي قاطعين. الوليدات تيلعبوا. عندك ملي تتعمر حوايجك بالغيس. هادو المعيز، هادو شتو قبيله عند الغلم اللي عندهم الصيفه، وهادو اللي ما عندهمش الصوفه هادو تيقولوا لهم المعيز العنز. هما تا هما راهم سارحين من الواد وتياكلوا مساكن من الربيع، وكاين الشوك. هادو الناس هنا ديال الدوار ديالنا هما اللي سارحين هنايا. كل اللي عنده شي منطقه فيها الربيع هادي راه تيسرح فيها. وبالحق اللي عنده مسكين، اللي عنده الكسيبه ولا عنده منين يشري الكسيبه هادي راه مزيان الحمد لله. وهادشي اللي تتشوفوه اخوتي، هادشي اللي كاين عندنا هنا، وان شاء الله راه من القدام ان شاء الله غتكون. ضرمتي راه طاحت، راه كان الواد راه حمل مع الماء. شي تيقول حمل، شي تيقول فاض بزاف من الماء. بشويه بشويه لعبوها بشويه. شنو تتلعبوا بنتي دابا؟ شنو تتلعبوا؟ ها كيفاش باي تتخطوا وتلعبوا بالحجره ولا شنو؟ ولكن وحده تلعب وحده لا لا. انت لا خطيتي انت تلعب الاخرى. يلا الوليدات راه عجبهم الحال من يخرجوا دابا للطبيعه، عجبهم الحال. ما الشتاء والبرد ما كانوش يخرجوا كاع، دايما المدرسه للدار. دابا راه خرجوا، راه عجبهم الحال، هما تيلعبوا. والحمد لله من القدام ان شاء الله نوريكم الطبيعه مزيان والغلام والبقار. عييتوا بنتي؟ ونوض ما جلسوش الارض. عييتوا نمشيو بحالنا واقيلا. يلا نمشيو بحالنا حتى المره اخرى ان شاء الله المشاهدين، ونوريكم ان شاء الله نكملوا معاكم الطبيعه مزيان. وهذيك الساعه نكونوا مجموعه، تكون فوزيه معايا والوليدات. حتى محمد راه ما جيتوش معايا، راه بقى عند امو. وشكرا لكم بزاف. بسلامة. السلام عليكم. بسلامة خوتنا المشاهدين، وبسلامة عليكم بزاف. بسلامة خوتي المشاهدين والمشاهدات، راه حنا تنبغيكم بزاف، راكم نتوما في قلبي. وشكرا عليكم، وشكرا على التتبع ديالكم وعلى المتابعة، وشكرا لكم، وجعل ربي يسهل عليكم. وتنطلب من الله سبحانه وتعالى حيد علينا هذا الوباء، ونشوفكم احسن تصويره. واللي خدام الله يسهل عليه ويزيدو، واللي ما خدامش الله يجعل ربي يفرج عليه، واللي عنده شي واحد مريض يجعل ربي يقعدو سادو ويشافيه سيدي ربي ويكون معاه ويشدلو في الوالدين ديالو. شكرا لكم بزاف، والله يعاونكم بسلامات حتى الغدا ان شاء الله، وتكون شي حلقه مزيانه ان شاء الله.